كده انك مش هتتاخر عليا. موقف زي ده والله ان كان علي انا ما كنت هاجي ولا اروح. اللي جابني بس حته العيل الصغير ده اللي داخل العمليات، مش اكتر ولا اقل، لانه مالوش ذنب باللي عملته بنت الاكابر زمان. مش وقته يا فتحي، انا هروح ادفع مصاريف العمليه عشان نروح نشوف اللي ورانا. ماشي يا تربو، انطلق انت بسرعه. حاضر. مهما حاولت تكرهني فيك لا هقدر اكرهك ولا اشيل منك يا فتحي. بقول لك يا مدام، ملوش لازمه الكلام اللي فيه سهواكه ده عشان ما بقاش ياكل معايا. المهم، امال فين ابو ابنك ده؟ ما جاش معاكم من سوريا بعد ما جيتوا مصر؟ ابو ابني موجود في مصر. ياه، امال مكلماني ليه؟ مكلمتوش ليه عشان خاطر يراعيكم انتوا الاتنين؟ لا دي حكايه طويله هقول لك عليها، دي حكايه اغرب من الخيال. ماشي خلاص يا فتحي، انا عملت اللازم وعندي عمليه زي ده حاجه بسيطه يعني، مش هنفارق بقى ولا ايه؟ هنفارق طبعا. طيب مساء الخير. مساء النور. اتفضل يا دكتور اتفضل. بقول لك ايه، زي ما بتقول انه ابو الواد ده هنا موجود في مصر، امال ليه سايبهم كده؟ واحنا مال اهلنا يا فتحي؟ احنا مال اهلنا؟ احنا نشيل همومها منه ولا ايه؟ يلا بينا. ايوه حاضر، يلا.